عمرو السولية، كنا عايزين نعرف من حضرتك استعداداتك لمباراة الزمالك والاستعدادات الأخيرة للمباراة. مفيش طبعا، يعني ان شاء الله احنا نتمنى ان احنا نعمل نتيجة كويسة ونكسب الماتش ده. اللعبة كلها مركزة، خدنا فترة راحة كويسة، وان شاء الله نقدر نعمل حاجة كويسة في الماتش ده ونقدر نحقق 3 بونت. كنا عايزين نعرف يا كابتن توقعات حضرتك للمباراة. مفيش، ان شاء الله طبعا ده هيبقى ماتش جامد، يعني ده اسماعيلي وزمالك. طبعا هيبقى مباراة قوية جدا. ان شاء الله تطلع يعني بصورة كويسة، وان شاء الله نقدر نحقق اداء كويس ونتيجة كويسة ان شاء الله. كابتن فريق نادي الاسماعيلي، كنا عايزين نعرف من حضرتك توقعات حضرتك للمباراة يعني مباراة الزمالك. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا احنا نادي الزمالك نادي كبير وعنده ناس فنية على مستوى عالي جدا، وعنده لعيبة على مستوى عالي فنيا، فالمباراة طبعا يعني مش سهلة، ولكن ان شاء الله هنبذل اقصى جهد ان شاء الله باذن الله. هنعمل اللي علينا ان شاء الله، والتوفيق من عند ربنا سبحانه وتعالى. لكن الواحد مش هيتوقع النتيجه دي مكتوبه عند ربنا سبحانه وتعالى، لكن احنا نملكه ان احنا نبذل اقصى جهد ويبقى في تركيز ان شاء الله ان احنا نلعب فريق كبير، واتمنى ان المباراه تليق باسم الفريقين يعني، ويستمتع بها الجمهور المصري ان شاء الله باذن الله. استعدادات الفريق للمباراة كابتن واللاعبين والاجواء ما بين اللاعبين للمباراة. اكيد طبعا في شك مباراة الزمالك مباراة كبيرة، واللعيبة مركزة الحمد لله من بداية الأسبوع، لأن احنا عندنا مباراة الزمالك وبعدين مباراة في البطولة العربية، فإن شاء الله احنا عايزين نعمل أداء جيد ونتيجة إن شاء الله إيجابية إن شاء الله بإذن الله تساعدنا في مشوار بطولة الدوري بإذن الله، ونحن نتصدر إن شاء الله المجموعة بإذن الله. تاني حاجة تطمنا إن شاء الله قبل مباراة اتحاد العاصمة بإذن الله، واللعبة كلهم مركزين وكلهم مستعدين إن شاء الله إن احنا نعمل نتيجة إيجابية بإذن الله إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله احنا مستعدين كويس للماتش. ماتش قوي، ماتش جامد، ماتش بيحدد مين هيبقى متصدر المجموعه في الدور الاول. ما فيش كلام، احنا عندنا ماتش قوي بعديه، عاملين حسابنا ان شاء الله، وعاملين انسجام بين البالانس كده بين اللعيبه اللي هتلعب هنا ان شاء الله هتلعب هنا ان شاء الله. يعني كابتن صبري والجهاز الفني يعني الحمد لله محاسبين الموضوع كويس ان شاء الله، يعني يبقى الامور تمشي زي ما احنا شايفين، وتمشي في الصوره المطلوبه يعني، وان شاء الله المباراه تطلع بشكل كويس ان شاء الله، ترضي الجميع ان شاء الله. اخيرا كابتن توقعات حضرتك للمباراة. والله ما الحاجات ديت يعني انا ما بحبش التوقع الكلام ده، ولا ان شاء الله اللي هيعمل مجهود واللي هيبذل مجهود اكتر ان شاء الله يبقى هو ان شاء الله المكسب من نصيبه ان شاء الله باذن الله.